اجي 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 تشوف كيفاش تصايب وكالة ديال الدجاج في الدار بلا مصاريف كثيرة. اول حاجة خاصك انبوب بلاستيكي اللي كتشوف هنا، خديت انبوب بلاستيكي عندي في الدار وقطعته على جوج باش يولي عندي جوج نصاص متساويين تقريبا. من بعد شديت كل نصف لوحدو وبديت نفكر شنو نحط في الجوانب باش نسد الاماكن الخروج ديال العلف وما يضيعش، وخاصني نختار شي حاجة اللي خاصها تكون موجودة في جميع منازل المشاهدين. ففكرت بزاف حتى طاحت لي واحد الفكرة اللي هي غادي ناخد قارورة وغادي نقطعها على جوج، جربت نركب كل نصف منها في جانب، وخدمتهم باش يولي عندي سدادات، وهكا العلف ميبقاش يخرج من الأطراف ويبقى مجموع داخل الوكالة. وأخيرا حطيت الوكالة وسط الدجاج وخليتهم ياكلوا منها بلا مشاكل. إذا عجبتكم الفكرة وبغيتو تفوتوا جديدنا اشتركوا في القناة ودعمونا، أنا متأكد غادي تعجبك فيديوهاتي. إذا شفتي شي حاجة مفيدة شرفنا بالاشتراك. والكلمة الأخرى هي الله يسهل عليك.